اليوم ونحن على أعتاب سنة جديدة من الصراع في سوريا، أكثر من 12 مليون شخص بحاجة إلى المساعدة الصحية، بينهم 4 ملايين نازح وأكثر من مليون طفل دون سن الخامسة. لا يزال القطاع الصحي في الشمال السوري يعاني من الاستهداف الممنهج الذي أدى إلى تدمير البنى التحتية بالكامل وسط صمت دوري مستمر. هناك ما يقارب من 15 مشفى توقف الدعم عنها بالفعل، والعدد مرشح أن يصل إلى 20 مشفى مع نهاية الشهر الحالي، عدا عن مراكز الرعاية الأولية. أكثر من ثلثي هذه المشافي مخصصة للنساء والأطفال، مما يضع الخدمة المقدمة لهذه الفئة أمام تحدي حقيقي ما لم يتم تأمين التمويل الخاص لهم. يرافق ذلك أيضا انخفاض القدرة على إجراء الإحالات إلى تركيا، حيث انخفضت الإحالة بنسبة 50% في السنوات الأربع الأخيرة. نصف هذه الحالات لمرضى السرطان، حيث يتم تحويلهم إلى المشافي التركية وسط ظروف مادية صعبة. لا توفر لدينا إمكانيات مخبرية كاملة ومتقدمة. نذكر على سبيل المثال الأطفال المصابين بآفات القلب الولادية الخلقية، والذين يحتاجون لمتابعة دورية متكررة من قبل طبيب القلبية عند الأطفال، حيث لا يتوفر لدينا مراكز جراحة أطفال، وبالتالي هؤلاء الأطفال يضطرون إلى التحويل إلى تركيا، وكثير منهم يفقد حياته ويفقد الفرصة المثالية بسبب موضوع الازدحام على التحويل والبطء في أخذ الحالات. تعمل المنظمة مثلا بيد الإغاثة والتنمية في دعم القطاع الطبي مع قطاعات أخرى في شمال غرب سوريا. استمرار هذا الدعم وفر للناس على الحصول على الخدمات الطبية في ظل الحرب وظل النزوح، خاصة بعد عامي 2019 و2020 وموجات النزوح الأخيرة التي حصلت في شمال غرب سوريا. مشفى إدلب المركزي هو المركز الوحيد في شمال غرب سوريا الذي يقدم المعاينات والاستشارات المجانية لجميع مرضى الدم والسرطان، العلاج الكيماوي والهرموني ل6 أنواع من السرطان، وهي سرطان الكولون، سرطان الثدي عند النساء، ليمفوما هوشكن ولا هوشكن، إضافة إلى سرطان المبيض وسرطان الخصية. في ظل انقطاع الدعم عن مشافي كثيرة من الشمال السوري، هذا الشيء أدى إلى مخاطر على المراجعين والمرضى وزيادة عدد الوفيات والأمراض وانتشارها. نحن حاليا في مشفى الفردوس حاليا عم نشتغل بشكل تطوعي، علما أن عدد المراجعين كثير زاد وكثر، وصل ل 6000 مراجع و400 ولادة طبيعية حوالي وقيصريات. في حال استمرار توقف الدعم عن المشفى وتوقف المشفى عن تقديم خدماته، فهذا يعني جعل جميع المستفيدين من المشفى تحت خطر عدم القدرة على الحصول على الخدمة المناسبة في الوقت المناسب.